صباح الخير البنات، صباح النور، صباح السعادة والسرور والفرح وكل ما هو زوين في حياتكم وحياتي ان شاء الله بحول الله. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. البنات خرجتوا من الشغل ديال الحلاوي وديال داكي ولا مازال؟ يلا البنات حطوا داكشي اللي في يديكم واجوا جبت لكم واحد الماسك البنات صحراوي على تجربه فاعل تارك، غيعطيك النظرة وغيعطيك البنات الاشراقه من اول استعمال، وغزاله غزاله فيه واحد المكون اللي البنات كيحيد الكلف اللي كاين في الوجه ديال الولادة، وكيحيد كاع الحاجة اللي عندك هكا cicatrice ولا شي حاجة زرقاء، وكيوحد اللون البشرة. واعر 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 البنات وخطير البنات هذا المكون، وهو عرق السوس. عرق السوس البنات غنخلي لكم الصورة ديالو باش تاكدوا منه وتعرفوه، اللي ما عرفش عرق السوس غيعرفوه، واكيد غتكونوا عارفينه كاملين. هاد المكون بوحدو في هاد الماسك البنات راه خطير، رائع رائع. ملي كنقول خطير البنات راه شي ماسك اللي كيكون top وغزال بزاف. بسم الله على بركة الله، باش ما نطولش عليكم البنات. ماسك خفيف ظريف، غير حطوا ليا بركة من الحلاوي، بركة من الشغل، صافي اختي راه تعبنا اللي فيه الكفاية السيمانة كاملة ديال السوسان وديال التخمال وديال الجميع وديال الله يجعل البركة. اول حاجة البنات غنقدم معكم ان شاء الله هذا الماسك. اول حاجة عندنا واحد البطاطا هنا، انا خليتها هكا باش نوريكم الحشف ديالها اشنو غادي نديرو به. عندنا واحد البطاطا اللي حكيتها البنات بحال هكا، وغاديه دابا نحاول نعصرها بحال هكا. نتوما البنات نعصرها قدامكم باش نحاول داك الحشف ديالها نقول لكم اشنو غادي ديروا به. غنحيدوا منها غير داك الماء ديال البطاطا، بطاطا بوحدها غنحيدوا ليها الماء. هانتوما نحيدوا كاع داك الماء ديال البطاطا ونخلو هاد الحشيف ما نلوحوش البنات. هذا غنديرو استعمال او نستعملو به ان شاء الله gommage. قبل ما نعملو هاد الماسك غادي نديرو gommage بهاد الحشف ديال البطاطا. هانتوما دابا حيدنا العصاره ديال البطاطا ها هي، واحتفظنا البنات بهاد الحشف. هاد الحشف ما نلوحوش ديال البطاطا، هذا ما نلوحوش. هذا غنزيد معاه دروكا واحد المعلقة ديال القهوة، وغنزيد معاه معلقه ديال السنيده بحال كيف ما ال gommage العادي اللي كندير معكم البنات ديال القهوة والسنيده. وغادي نزيد معاه واحد معلقه صغيرة ديال الزيت البلدية، معلقه ديال القهوة ومعلقة ديال السنيده ومعلقة صغيرة ديال الزيت البلدية. وغنحك به البشرة ديالي هي الاولى. غنديرو gommage هو الاول هاد الحشف ديال البطاطا باش ما تلوحوش. وندوزو دابا للماسك. الماسك البنات اللي راه تبارك الله ما شاء الله على الناس اللي كيهضروا على هاد الماسك وعلى التجربة ديالهم ليه، وما شاء الله حتى انا كيف ما درتو كيف ما عجبني وارتحيت ليه بزاف. هذا راه حيد العيالات الكلف من الوجه ديالهم، يعني شي وحده عندها الكلف ديال الولادة ولا عندها شي حاجة فيها cicatrice زرقاء ولا، هذا راه المعززه البنات. صافي هاد الصفر البيض هو ما نلوحوش، ممكن تديروه تزيدوه ماسك حتى هو لوجهكم. ممكن ديري معاه غير معلقه ديال زرع الكتان وديري معاه معلقه العسل وديري حتى هو ماسك. مثلا ملي تحيدي هذا وتجلسي شوية تعاودي الماسك الاخر خفيف. وهنا البنات درنا غير الصفر البيضاء، وغنزيدو معاه هاد المكون الرائع ديال عرق السوس معلقه نتوما كتشوفوا، وغنزيدو معاه معلقه ديال النشا. وغنزيدو البنات معلقه ديال الروز مطحون، معلقه النشا ومعلقة الروز مطحون ومعلقة ديال عرق السوس البنات مطحون على صفر بيضة. دابا اش غادي نديرو؟ دابا غنبقاو نزيدو من هاد العصاره ديال البطاطا وحنا كنخلطو وكنشوفوا الخليط وكنزيدو من العصاره ديال البطاطا. هذا البنات ماسك، نوضي دابا وجيبي هاد المكونات وعملي هاد الماسك على البشرة ديالك وانت مطمئنة، وغتشوفي النتيجة من اول مرة. غتغسلي البشرة ديالك وتغسلي الوجه ديالك، غتشوفي واحد اللمعة في البشرة وغتشوفي الوجه ديالك تيبري وغتشوفيه ما شاء الله. وهاد الماسك البنات ما كيدارش يومية، كديري مرة في السيمانة، ما تعمليش على البشرة ديالك زعما كل نهار، ماشي بحال الماسك ديال الخيار وديال داكي اللي كندير معكم ديما، هذاك يومية ديري، لكن هذا مرة في السيمانة، ما تبقيش كل نهار تنزلي على وجهك مرة وغتشوفي النتيجة. وعاوتاني السيمانة الجاية ثاني تعملي شنو خلطت غير قليله، السيمانة الجاية ثاني تعملي ثاني نفس المكونات وتعملي ثاني ماسك. يعني ماسك مرة في السيمانة كافيك على البشرة ديالك باش غادي تحسن وتنقى. وترجع لك البشرة ديالك نقية وزوينه وتوحد لك اللون. ومكونات البنات بساطين وكلهم البنات المكونات راه غير هاد الماء البطاطا ما شاء الله. هانتوما هز ليا الماء كامل ديال البطاطا وحده، غير هاد الماء البطاطا تبارك الله البنات راه فيه واحد داك النشه ديالها، راه فيه واحد التبييض وفيه واحد ما شاء الله فيه واحد الحاجة اللي هي كتستافد منها البشرة ديالنا، رائعة بزاف. داك النشه ديال البطاطا البنات راه غزاله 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 في التبييض. وكيف ما كنقول لكم البنات راه ماشي انا سمراء لا راه ما غاديش ندير الماسك، انا ما غاديش يبيضني، راه كل واحد كيكون اللون ديالو كيصفى. كيف ما كنت اللون ديالك سميمره متخلطه اللون ديالك يعني بيضة الصفيفره كيما ولدي كنقول ليه الصفيفر. ولدي سبحان الله البنات واحد النهار حتى مشيت هزيتو بالجرجره صافي تخلعت ومشيت درت ليه تحاليل ديال الروماتي ديال فقر الدم البنات عفوا، صافي تخلعت قلت انا الدري واقيلا فيه فقر الدم كيبان لي الصفيفر. وبقات الطبيبة كتضحك ملي اول ما ديتو عند الطبيبة قالت لي الطبيبة راه ما عندوش فقر الدم، قلت لها لا دكتورة غير عطيني التحاليل باش ندير ليه نتاكد. ومشيت درت التحاليل ورجعتهم ليها ولقيتو فعلا ما عندوش فقر الدم. وبقات كتضحك قالت لي راه غير الوين ديالو هكا، قالت لي راه ما بين الوليد والو. وعرفتي الوين ديالو البنات بعض المرات كيعود يبان لي الصفيفر، كيعود يبان لي اللوين ديالو غادي الصفيفر. داكشي علاش ضحكني اللي قلت لكم كلها ولونها. ونضحكوا شوية البنات. انتم هذه ام زكريا كتعرفوا عليها هكا تخدم وتتعاود وتتضحك وتتخرج كاع اللي في قلبها، يعني ما كتخبي حتى شي حاجة، هكا فضفاضة اللي كاين في القلب كيخرج على النسال. شوفوا البنات ربي البنات هذا الماسك واش ما كيستاهلش تجربه. هذا نوضي دابا اختي وديري هذا، راه تمشي للمحلات ويبيعوا لك بالثمن البنات، يبيعوا لكم هذا الماسك بالثمن وانت غتنوضي وتصوبيه في دارك وتستافدي منه في دارك. وما كرهتش البنات نكون كنبان معكم بوجهي ونطبقوا قدامكم البنات ونغسلوا قدامكم، حيت انا اي حاجة كنبغي نعطيها لكم وهي الثقة، وهي كنكون انا مجربه على البشرة ديالي. ما كنعملش شي ماسك الا ما انا درتو. واخا انا مثلا هذا الماسك شديته من عند واحد السيدة، يعني هاد السيدة مستافده منه وداكشي وعاودت ليا عليه وداكشي، انا ما غاديش نجي ونحطو في القناة، غادي نجي البنات ونطبقوا على البشرة ديالي ونشوفوا مرة وجوج النتيجة ديالو اشنو هي زعما فيها، واش ما كيأثرش على البشرة، واش ما فيهش شي حساسية، واش ما عادة ممكن نحطو في القناة ديالي، حيت قناتي راه امانه، ما نبغيش شي واحد اللي يضر من القناة ديالي. نوضي وصوبي هذا الماسك وديريه بعينك، كنقولوا هما مغمضين يعني الثقة. وقبل ما ديروا البنات هذا الماسك ديروا لي هذا ال gommage ديال البطاطا راه رائع، ديري واحد المعلقة ديال القهوة حبيبات، وديري واحد المعلقة ديال السنيده، وديري واحد نص معلقه ولا معلقه مع مرش ديال زيت البلدية، وحاولي معسيها وخلي ديك السنيده حتى تذوب شوية وترطاب ديك القهوة، ماشي تكون باقا يلا حطيتيها خلطتيها وتبداي تفركي في وجهك، لا خلي القهوة تطلق شوية تحسي بها رطابت مع ديك السنيده حتى هي تحسي بها رطابت، عاد بداي فركي وجهك باش ما يتجرحش لكم البنات وجهكم، وفركي غير بالقياس، ومن بعد غسلي وان شاء الله وتطبقي هذا الماسك، وغادي ان شاء الله تكوني في هذا العيد عروسه جديدة ان شاء الله، وتكوني بواحد البشرة بواحد الاطلاله غزاله. نوضي بركة عليك من الكوزينة ومن الشقة ومن الشغل. نتمنى البنات هذا الماسك يعجبكم، ونتمنى البنات البصيمه ديالكم وال commentaire الزوين ديالكم وال partage فضلا وليس امرا مع احبابكم وعائلتكم. وشكرا لكم بزاف ومبروك عواشركم، وتهلاو ليا البنات في ريوسكم بزاف بزاف. وهذا الماسك كنهديه لكل حبوباتي اللي كيدخلوا عندي للقناة. و bye bye عليكم ومع السلامة.